انا مقتنع ان كتاب الشورتس بيكتبوا السيناريو بعد ما يقفلوا مخهم ويشغلوا مؤخرتهم. فالنهارده هنتفرج على 3 افلام شورتس مليانه قرارات عبقريه. فغالبا لو القرارات دي حصلت في الواقع فاصحابها هيروحوا القسم يا اما المستشفى. حطوا بسله في الفطير طلع رغام ملوش عصافير ولا عصفور. يا جدعان بجد انا نفسي افهم ايه اللي بيقوله ده، بس انا نفسي افهم ايه اللي بيقوله ده. هو اي وزن وكافيه وخلاص. لا انت هو انت مالكش بيوت اهل؟ مالكش ايه بيوت اهل؟ يعني ايه بيوت اهل دي؟ ما انت قول كلمه صح يا اما يا عم. هو انت مفيش حد مربيك؟ عمال تقشر لنا وترمي. حريم البيت بتتعب يا ابني في البيت ده. يابا انا هعمل العلاوه ويا ومحدش يعرف يحدد لي. تحدد لي يا ابني؟ انت عيل صغير يا ابني. يلا يا حبيبي روح عند بيتكو عشان ما مديش ايدي عليك. يلا يا حبيبي. بقول لك يا حبيبي مش هقعد احرق معاك كتير عشان اميزك واعمل منك راجل جدع. طبعا احنا شغل البلطجه ده ما كان زمان كان عند الرجاله بس، دلوقتي بقى عند الرجاله والعيال والبنات كله بيبلطج على كله. يعني مش معايا فلوس لا امي ولا ابويا معاهم فلوس، اجيب لك منين اسرق يعني يا عم؟ يا عم ما تزعلش نفسك ربنا كرم. هو ده بقى يا جدعان معنى كلمه البجاحه، هي دي البجاحه بجد. يعني بصوا انا نفسي افهم يلي كتبت السيناريو ده كاتبه منين؟ مش عايز اغلط يا جدعان. انت ايه اللي بيخليك تنتش مني الشنطه يا عم انت؟ خلاص يا بنت خدت منك شنطه علي بابا، ادي الشنطه معاكي، خدي بعضك وامشي والفلوس يومين وعدوا وهدهم. يا ابني انت جايب ام البجاحه دي منين؟ يا ابو على الاب وام بجاحتكم يا جدعان. يا جدعان نجيب لهم حد يربيهم. حرك عليا يا انسه، انت واد ده بيهزر معاكم. ايه انت مش سامع؟ بتقول لك اجيب لهم حد يربيهم، رجع لهم فلوسهم يا اسطى. طب انا عايز اتربى، بقول لك يا بنت انت وهي خدي بعضك وامشي وهاتي لي اللي يربيني عشان انا عايز اتربى. يلا بس يا عم كمونه رحت لشريف الميكانيكي لقيته بيقول لي المكنه عايزه شكمان وعايزه اشارات. خد يا بنت خد، انت ماشيه يا روح امك فين الفطار والحاجه الساقعه؟ حقك عليا ظباط الفلوس طارت مني وانا ماشيه وكنت طالعه البيت اجيب فلوس. طبعا من الحاجات برضو اللي بتعلمها لنا افلام الشورتس ان احنا ازاي نكذب، ان الكذب ده حاجه كده. اقول لك على اللي حصل. ايه اللي حصل يا بسمله؟ جدعه مالك بتشغلي دماغك وتقولي لي الفلوس. واهم حاجه برضو السقف، يعني انت بتتكلم اي حد. ايه ده؟ ايه الجوانت الغريب ده؟ اول مره اشوفه في حياتي. البسه كده؟ طبعا كلنا اول مره نشوف الجوينت ده. انا عمري ما رحت مستشفى وشفت جوينت عادي، ولا عمري اشتريته حتى من الصيدليه، ولا شفت جوينت في حياتي اصلا. فهو ده الجوينت ده غريب، احنا ما نعرفوش، نعمل نفسنا ما نعرفوش عشان خاطر الحاجات دي دايما بتحصل في الواقع. حلو جوانت ده. ايه ده جاي منين؟ طبعا الحاجه دي طبيعيه، طبعا طبيعي. ده انت هبل، انت هبل. انت فاكر ان ده مش طبيعي؟ لا يا باشا، نلبس جوينت واحط ايدي على اي صوره هتتحول لحقيقه كده. هو كده في الهوا. في حاجه غريبه، انا لما لبست جوانت ده الجراب ده اللي كان في الصوره طلع لي مش عارفه ازاي. ايه ده الجوانت ده طلع حقيقي. انا لازم اعرف بابا. عايزه اقول لك على حاجه. قولي يا سما حبيبتي قولي سما. انا لما لبست جوانت ده وبلمس اي حاجه بتظهر لي. يعني ايه يعني اللي انت بتقوليه؟ مش فاهم. يعني ايه بتلمسي اي حاجه بتظهر لك؟ دي كانت مرسومه في الورقه، لما لمستها ظهرت لي. ماشي يا سما. طب ما انا عارف الحوار دوت. معلش الجراب ده كان هنا ومفيش حاجه بتظهر. جدعان احنا كلنا شبه عمار بصراحه، يعني بجد، يعني كلنا في حاله عمار دي. انا عمري ما اصدق واحده زي دي واخدها على كد عجل، بس هو ده هي دي الحقيقه. انت يا عمار انت غبي، في حاجه في مخك يا عمار. يا حبيبتي روحي بقى عشان مش فاضي للعب العيال دوت وعندي شغل. لا بقى عيال ايه يا بابا؟ انا مش بكدب عليك. طب ماشي انا عارف انت ما بتكدبيش، بس انا هخلص شغل وهنلعب مع بعضينا. حاضر يا بابا انا بكلمك بجد. خلاص بقى يا سما، بقول لك عندي شغل والدنيا بايظه عندي. روح يا سما روح. بابا مش مصدقني، انا هثبت لك كل حاجه. طيب ماشي. انا هثبت لك يا بابا على كل حاجه عشان تعرف ان انا مش بكدب. يا جدعان مش ناويين نبطل؟ طيب خلاص يا جدعان انا عديت، يعني هي طلعت العربيه وطلعت البتاع، فالساعه دي كفايه، يعني كفايه علينا كده يا جدعان. يعني الواحد تعب، يعني ممكن بس انا عايز بس الفيديوهات بتاعتكم تبقى واخده من الواقع شويه. يعني يا جماعه بجد، يعني انا مش عارف ايه اللي بيحصل في الدنيا وايه اللي بيحصل في فيديوهات الشورتس بالذات. انا ثبت لكم ان اللي بيكتب فيديوهات الشورتس دي مش بيكتبها من مخه، هو كده طافي مخه خالص ومشغل مؤخر. لو عايز تنجح في المجال ده ممكن تشتغل برضه زيه، يعني كان دي من اسهل الشغلانات في الدنيا. انت بس كل اللي عليك تطفي مخك وتشغل مؤخر، هتطلع احسن شغل. وفي نهايه هذه الحلقه حابب اقول لكم تابعوني تمام عشان تحبوني.